ساليتو تري بيان. يلا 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 القرايه دابا، القرايه. يلا ندوزو السيسيون شويه لابارتي الاولى ونديرو ستك ستك. هاد لامورتيسمون هذا غيدخل بز منو، خصنا نحبوه باش يحبنا. حيد لونجسترومون كونطابل ديال لي دوطاسيون. دابا غنشرح لك لا سيسيون. سير على بركة الله. يلا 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 دوز. يلا حبس ليا دابا، عطيني دابا داك العقل الله يخليك باش نحاول نوصل لك كيفاش تكونطابيليزي لا سيسيون. يلا شوف معايا هنا، هذا هو لو سيستيم لينيير. يعني عندك شي ايموبيليزاسيون كدير لها من العام لعام لامورتيسمون. اش من امورتيسمون كونستون. رشقت لك واحد العام بغيتي تبيعها، شنو غدير؟ هذا هو الفيلم اللي كاين هنا. صافي يلا كيف كتشوف معايا هنا السيسيون اول حاجه شنو كدير؟ اول حاجه كي كتشوف معايا هنا كيبان لكم مزيان ياك؟ تري بيان. غير بشويه عليك ما تخلع ما والو، مالك مخلوع. غير بشويه قطره غادي يعمر الواد ان شاء الله. يلا كي كتشوف معايا هنا لا بارتي الثانيه هي لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل. اون دي سيسيون يعني اون دي سيسيون، ولا كان سيسيون هي جات من سيدي، يعني اون موبيليزاسيون في ليكزارسيس قال لك اي تي سيدي باغ اكزومبل باغ شيك بونكير. سيدي هي مثلا فونت، هي بعتيها. سيدي كنقولوا لي زيموبيليزاسيون، فونت كنقولوا المارشانديز. داكوغ. سيستيم لينيير. لو سيستيم لينيير اول ايطاب في الجورنال، يعني اول اكريتور كدير فاش كتبيع شي ماتريال، كدير لونغوجسترومون دو برودوي دو سيسيون. يعني اون فوا كتبيع داك الماتريال كتكونطابيليزي ليكريتور ديال السيسيون. ورد البال في الامتحان من يقول لك بلا شي ماتريال تباع، رد البال لهاد ليكريتور هادي الاولى واش الكونطابل دارها ولا ما دارهاش، حيت باغفوا كيقول لك راه هي هاد ليكريتور راه ديجا راه دارها لو كونطابل. يعني اش كيبقى نتايا؟ كتبقى دير غا ليكريتور الثانيه والثالثه، يعني دوطاسيون كومبليمونتير ولا سورتي. اما ليكريتور ديال السيسيون ديجا الكونطابل راه دارها. ولا كيقول لك مثلا راه دارها وغلط فيها، يعني خصك تصححها. باش تصححها تانولي داك اللي دار وتعاود تكتب جديده، يعني اللي هي صحيحه. داكوغ تري بيان. كيف كتشوف معايا هنا ليكريتور ديال السيسيون هي هادي. ليكريتور ديال السيسيون هي هادي. داكوغ. يلا تبع معايا. اول حاجه شنو عندك هنايا؟ عندك تريزوري ولا كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون. خاصك تعرف ان فاش كتبيع شي ايموبيليزاسيون يا اما كيقول لك بعتيها اكريدي يا اما باغ شيك بونكير. لا قال لك باغ شيك بونكير في هاد بلاصه تريزوري في هاد لهنا كدير بونك، يعني في الديبي كدير بونك. الا قال لك مثلا اكريدي كتشوف المده اللي غيخلصك فيها. الا قال لك قل من عام كدير كريونس سور سيسيون ديموبيليزاسيون، الكونت ديالو هو 34 81. اما لا قال لك خلصك باغ شيك بونكير كدير هنا يا اما بونك يا اما شيك اون بورتفوي. داكوغ تري بيان. يا اما هنا كيكون بونك يا اما كاس يا اما كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون. في الكريدي شنو كيكون؟ كيكون برودوي دو سيسيون، الكونت ديالو 75 باغ اكزومبل 13 ولا مثلا 75 14 على حساب اش من ايموبيليزاسيون عندك اللي بعتي، واش كوربوريل ولا ان كوربوريل ولا المهم يا كوربوريل يا ان كوربوريل. تحت من البرودوي دو سيسيون كنديرو تي في فاكتوري اللي لو كونت ديالها 44 55. الا قالك ا لون تيرم كندير هنا كريونس ايموبيليزي، كندير كريونس ايموبيليزي كنلقاها في الكلاس 2.
انا غنوريكم لي كونت. هنايا بالنسبه لي مونطون اللي كندير في الديبي كندخلو بالبري د سيسيون تي تي سي. البرودوي د سيسيون كندخلو بالبري اور تاكس، و تي في كندير تي في على ياش على سيسيون. متفقين؟ نعاود، هاد الكونت اللي كيكون هنا يا اما كيكون بنك يا اما كيكون كيس. في الحاله الا قالوا لي اون اسبيس ولا شيك. في الحاله الا قالوا لي كريونس سور سيسيون، مثلا قال لي اكريدي، بعت مثلا ومازال ما خلصنيش لو كليون، كنشوف المده اللي غيخلصني فيها. كانت قل من عام كندير كريونس سور سيسيون دي موبيليزاسيون 34 81. الا كانت كثر من عام ا لون تيرم اشنو كندير كريونس ايموبيليزي. نمشيو نشوفوا هاد لي كونت عندنا في البلان كونطابل. ها هما. نبداو بكريونس ايموبيليزي. في الحاله الا قال لي بعت داك الماتريال ولكن اكريدي بوندون مثلا واحد 13 موا، يعني كثر من عام، كندير هاد الكونت هذا كريونس ايموبيليزي. كريونس ايموبيليزي 24 87 كنديرها في الديبي. الا قال لي مثلا اكريدي ولكن قل من عام، فين كنمشي لكلاس 3. فين بالضبط؟ 14 81 كريونس سور سيسيون ديموبيليزاسيون. داكور. اما في الحاله الا قال لي مثلا راه خلصني باغ شيك، يا اما كندير بنك يا اما كندير شيك اون بورتفوي. داكور. ها هو، يا اما كندير شيك اون بورتفوي يا اما كندير بنك عادي. تري بيان. غنمشي دابا للبرودوي د سيسيون. برودوي د سيسيون ديالاش ديال هذيك لي موبيليزاسيون كونسيرني اللي بعت. كنمشي الكلاس 751 هو هذا الصفحه 25. ها هو كاين برودوي سيسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل وكاين برودوي سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. الا كان مثلا ماتريال دو ترونسبور كيدخل في الكوربوريل، يعني غدير 75 13. كان مثلا بروفي كدير الاولانيه 75 12. خاصك تعرف ان الفون كوميرسيال والتيغا ما كنديروش عليهم لامورتيسمون، كنديروا عليهم البروفيزيون. عندك يديروها لك في شي امتحان وتمشي زالقه حمادي. داكوغ. تي في فاكتوري راه باينه، الكونت ديالها 44 55. فهمتي ليكريتور الاولى ديال السيسيون؟ هادي اول اكريتور كنديروها، كدار في لا دات اللي تباع فيها داك الماتريال. غنمشيو دابا للدوزيام ايطاب. الدوزيام ايطاب شنو كيقول ليا؟ شيك اون بورتفوي. دابا انت فاش كنتي في الاس 1 ولا كنتي كتقرا يلاه لا كونطابيليتي، كنتي فاش كتسمع شيك كدير بنك. هي نورمالمون فاش كتكبر شويه في لا كونطابيليتي شيك عنده ان كونت كنسجلو فيه هو شيك اون بورتفوي، ما كنبقاوش نديرو بنك. داكوغ. بنك كنديروها في الحاله فاش تا كيدخلونا فلوس للبنكه، يعني تا لا بنك كتونكيسي لينا داك الشيك. داكوغ. يعني ديك ليطاب الاولى اون فوا الكليان كيعطيك داك الشيك كتدخلو في شيك اون بورتفوي حتى كتخلص فيه ويدخلوا لك فلوس للبنكه، عاد كدير بنك في الديبي وكدير شيك الونكيسمون في الكريدي. ولكن انت اون فوا كتخلص من عندهم عند الكليان كدير شيك اون بورتفوي. تري بيان. يعني غنمشي لليطاب الثانيه في السيسيون. كان اول حاجه كنديرو كالكول اي كونطابيليزاسيون دو لا دوتاسيون كومبليمونتير. يعني خصك تميز ما بين دوتاسيون دو ليكزارسيس و دوتاسيون كومبليمونتير. دوتاسيون دو ليكزارسيس هي اللي كدرت معاك الاول وشرحتها لك، هي هادي اللي كنت شرحت لك كل عام كنديروها. اما الدوتاسيون كومبليمونتير كدار غير في الحاله فاش كيكون شي بيع ديال شي ايموبيليزاسيون. كيفاش كنحسبها؟ اول حاجه هي لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ام على 12. هي هاد لا فالور دوريجين فوا لو طو كونستون فوا ام على 12. هاد ام كيفاش كنحسبها؟ كنحسبها من لو ديبي ديال ليكزارسيس جيسكو لا دات دو سيسيون. مثلا بعتيها هاد العام، بعتيها نهار 5 في شهر 6،
يعني غتبدا تحسب من البداية ديال العام، يعني شهر 1 شهر 2 شهر 3 شهر 4 شهر 5 شهر 6. يعني انت هاد العام 2021 دوزت عندك في الشركة 6 شهور عاد بعتيها، يعني كتجي هنا كدير لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا 6 على 12. هذيك هي لا دوطاسيون كومبليمونتير اللي كتحسب. داكوغ. من بعد نشوفوا الشيك باغي. حنا هنا لوبجيكتيف نفهمك كيفاش دير ليكريتور ديال السيسيون. داكوغ. باش ما نهربش على الموضوع ركز معايا. دابا من بعد ما وريت كيفاش تحسب لا دوطاسيون، شوف معايا كيفاش غندير ليها لا كونطابيليزاسيون. عادي بحال داكشي اللي شفت معاك. كديبيتي الكونت ولا البوست 619 على حساب شنو عندك، دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كونسيرني. بالنسبه للتافيه كنديروها باسكو ليطا كتقول لك فاش كتبيع شي كان شحال هادي ما كانش، يعني اون فوا كتبيع ما كانش فاش كتبيع شي ايموبيليزاسيون توتالمون امورتي كتبيع اور تاكس. دابا حاليا كتبيع بالتافيه، يعني الدوله فرضت عليك ان تا لي برودوي د سيسيون يعني لي فون سور لي زيموبيليزاسيون خصك تخلص الضريبه للدوله. يعني دابا هنا اوتوماتيكمون ياك ليكريتور ديال دوطاسيون كومبليمونتير كدير في الديبي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون دي زيموبيليزاسيون هنا، وفي الكريدي كدير داك لامورتيسمون الكونت ديال امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون فين في الكريدي. هنا شنو كتدخل ديك الدوطاسيون كومبليمونتير اللي حسبتي كديرها في الديبي، وفي الكريدي كدير دوطاسيون كومبليمونتير ديال داك الماتريال اللي تباع. داكوغ. دابا غنمشيو للتروازيام ايطاب، يعني ليكريتور الاولى ديال السيسيون، ليكريتور الثانيه ديال الدوطاسيون كومبليمونتير، ليكريتور الثالثه اللي هي التروازيام ايطاب. شوف معايا مزيان، غادي نسميو هاد ليكريتور لا سورتي، باسكو فاش كتبيع شي ماتريال خاصك تبين للدوله ياك بلا ان داك الماتريال ما بقاش كيبان عندك في البيرو، يعني خاصك تخرجو. باش تخرجو خاصك تعرف كيفاش كنديروه في الجورنال. داكوغ. يلا شوف معايا هنا التروازيام ايطاب. اول حاجه قبل ما دير ليكريتور قبل ما دير ليكريتور ديال السورتي اللي كتشوف فيها قدامك هي هادي هي ليكريتور ديال السورتي. ليكريتور ديال السورتي اول حاجه قبل ما ديرها خاصك تحسب الكوميل دامورتيسمون ديال داك الماتريال اللي تباع، تحسب ليه لافينا ديالو. عاد من ورا من تحسب هادشي كدير ليكريتور. داكوغ. تري بيان. لا سورتي كيفاش كتكون؟ كنديبيتي داك الكونت اللي كنت كندير انا في الكريدي، خاصني انوليو اللي هو لامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون على حساب شنو عندي، واش ماتريال دو ترونسبور ولا مثلا ماتريال ايوتياج ماتريال انفورماتيك على حساب التمرين. في الكريدي شنو كندير لا فينا دي زيموبيليزاسيون سي دي 561، وفي الكريدي كتانولي ديك لي موبيليزاسيون بلا فالور دوريجين ديالها. يعني مثلا كنتي بعتي ماتريال يوتياج كتجي هنايا في الكريدي كدير ماتريال يوتياج، بعتي ماتريال دو ترونسبور كتجي هنايا كدير ماتريال دو ترونسبور، بعتي ماتريال انفورماتيك في ليكريتور ديال السيسيون في الكريدي كدير داك الماتريال انفورماتيك. صافي. تري بيان. غنمشيو دابا نشوفو لي مونطون باش كيدخل. كيف كتشوف هنايا ان الكونت الاولاني كندخلو بالمونطون ديال الكومول دامورتيسمون في هذاك العام اللي كنصوب فيه انا لامورتيسمون. كيفاش كنحسب الكومول؟ كنشد لا فالور دوريجين في سيستيم لينيير، كنشد لا فالور دوريجين كنضربها في لو طو كونستون وكنضربها في ان كبيره. ان هي لو نومبر دي زاني، كنحسبها من لا دات اللي تشرى فيها حتى لا دات اللي كنصوب فيه، يعني حتى لا دات اللي تباع فيها، من لا دات اللي تشرى فيها حتى لا دات اللي تباع فيها. لا فينا دي زيموبيليزاسيون سي دي اللي هي لا فالور دوريجين موا الكومول دامورتيسمون اللي عندي ديجا حسبت في هذيك ان كنحطها هنايا. في الكريدي كندير مثلا ايموبيليزاسيون كونسيرني، يعني واش ماتريال دو ترونسبور على حساب انت شنو عندك في التمرين. باش كندخلها بلا فالور دوريجين. لو برينسيپ كونطابل اللي كيقول لي ان توت لي زيموبيليزاسيون
فاش تبغي تخرجهم، يعني من تبغي دير لهم لا سورتي من الشركه خاصهم يخرجوا بنفس لا فالور باش دخلوا. يعني انت فاش شريتيهم دخلتيهم بلا فالور دونطري بلا فالور دوريجين، يعني من تبغي تخرجهم خاصك تخرجهم بلا فالور دونطري. داكشي علاش هنا درنا لا فالور دوريجين. شنو هو هذا لو برينسيپ؟ لو برينسيپ دو كو هيستوريك. لو برينسيپ دو كو هيستوريك. داكور. وتجي هنا في الليبيلي دير سورتي دو ليموبيليزاسيون، ولا مثلا سورتي دو ماتريال دو ترونسبور، ولا سورتي دو ماتريال انفورماتيك على حساب اش من ايموبيليزاسيون ياك استعملتي. هنايا كنكون ما حدك باقي مركز معايا، تبارك الله عليك. حد هنا شرحت لك في الحاله فاش كتبيع شي ايموبيليزاسيون تامورتات بلو مود لينيير يعني كونستون. فاش تلقى شي ايموبيليزاسيون تامورتات بلو مود لينيير يعني كونستون وتباعت، غدير هادي وهادي وهادي. هادي غديرها الا ما دارهاش الكونطابل في نهارها، الا دارها كدير غير هادي وهادي، ما دارهاش كدير هادي وهادي وهادي. صافي. يلا دابا غادي نخليك الخليفي مجدة. وي في لا سورتي دائما كيكون هاد الكونت بالكيميل دامورتيسمون، اما بالنسبه للدوطاسيون هاد الكونت كيكون بلو مونطون ديال الدوطاسيون، يعني هاد المونطون كيكون ديال عام ولا قل. هاد المونطون اللي كيكون هنا الكيميل كيكون ديال لي زاني يعني اكثر من عام. يلا خد معايا دابا هادشي الاولاني ياك، وحاول تنوطي باش تفهم، باش ندوزو في الحاله فاش كنبيعو شي ايموبيليزاسيون تامورتات عندنا بلو مود ديغريسيف. خاصنا نشوفو شنو كنديرو في لا كونطابيليتي في الجورنال. صافي. يلا شوف معايا هنا كيف كتشوف معايا هنايا، الله يخليك تبع معايا لو سيستيم ديغريسيف. اول ايطاب شنو كندير؟ كان اونغيستري لو برودوي دو سيسيون، يعني اول اكريتور هي هادي كنديرها، ما غنهضرش عليها حيت ديجا شرحتها لك. زيد هنا تي في ا فاكتوري. داكوغ. هذا كيدخل بالبري د سيسيون تي تي سي، برودوي د سيسيون كيدخل بالبري د سيسيون اور تاكس، تي في ا فاكتوري هي 20% من البري د سيسيون. داكوغ. دوزيام ايطاب، ليطاب الاولى مفهومه، ليطاب الاولى مفهومه. غنمشي ليطاب الثانيه. ليطاب الثانيه شنو هي؟ ليطاب الثانيه خاصني نحسب كالكولي اي كونطابيليزي لا دوطاسيون كومبليمونتير، يعني لا دوطاسيون كومبليمونتير حتى هي خصني نحسبها. لا دوطاسيون كومبليمونتير كيفاش كنحسبها؟ كنحسبها بلو مود لينيير. كنشد لا فالور دوريجين لا فينا ياك ديال ان موان 1 وكنضربها في لو طو كونستون، وكنضربها فاش؟ فهاديك ام على 12 اللي هي كتحسب من البدايه ديال العام حتى لا دات في هذاك العام اللي تباعت فيه. كنكونطابيليزيها هنايا على هذا الشكل هذا 619 دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديزيموزا هذا امورتيسمون ديزيموبيليزاسيون. داكوغ. هادي ديجا شفتها معاك حتى هي. تري بيان. غنمشيو نشوفو دابا ليكريتور ديالاش ديال ليكريتور ديال ديال لامورتيسمون ديروغاتوار، يعني السيسيون بين دوطاسيون كومبليمونتير نورمال كديرها بلو سيستيم لينيير بحال داكشي اللي وريتك الفوق. غتبقى دوزيام اكريتور في الدوزيام ايطاب هي هادي dotation non courant pour amortissement dérogatoire, provision pour amortissement dérogatoire. هادي كيفاش غنحسبها؟ هادي هي l'amortissement dérogatoire. غنشد l'amortissement économique في هذاك العام، يعني هاد الدوطاسيون هادي اللي حسبت، غنحسب une autre dotation اللي هي فيسكال بلوتو ديغريسيف، وغنشد l'amortissement dégressif ناقص l'amortissement linéaire، يعني الدوطاسيون كومبليمونتير ديال داك العام سولون لو مود ديغريسيف غنحسبها، سولون لو مود لينيير ها هي ديجا محسوبه، وندير فرق ما بيناتهم، يعني دوطاسيون كومبليمونتير ديغريسيف
ناقص dotation complémentaire selon le mode linéaire. غادي تخرج ليا بالبلوس. إلا خرجت ليا غتخرج ليا بالبلوس غندير دوتاسيون نون كورون بور امورتيسمون ديروغاتوار. في الكريدي غندير بروفيزيون بور امورتيسمون ديروغاتوار بالفرق ما بين لامورتيسمون فيسكال اللي هو ديغريسيف ناقص لامورتيسمون ديروغاتوار. صافي. بالنسبة هنايا شنو؟ هنا غيكون لامورتيسمون ديروغاتوار اللي هو ديغريسيف موان لينيير. مسيو داك الكونت كريدي وي هنا هاد الكونت هذا راه غلط. هنا واحد 13 51 13 51 13 51 13 51.